بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الأعزاء، نطلعكم على آخر الأخبار، حيث أعلن الشيخ عبد الله بن سليمان المنيع المستشار بالديوان الملكي السعودي وعضو هيئة علماء السعودية عن الموعد المتوقع لصيام أول رمضان لعام 2025. صرح المستشار بالديوان الملكي السعودي وعضو هيئة علماء السعودية الشيخ عبد الله بن سليمان المانع أن يوم الجمعة 28 من فبراير 2025 هو 29 من شهر شعبان المعظم، وسيتم رؤية هلال شهر رمضان في نفس اليوم عند الساعة 3:45 عصرا، وسيبقى هلال شهر رمضان المبارك في السماء بعد غروب الشمس بحوالي 32 دقيقة، ويمكن رؤية هلال هذا العمر بسهولة. وعليه فإن هلال شهر رمضان المبارك 1446 هجرية سيرى بسهولة مساء يوم الجمعة 28 من فبراير 2025، ولذلك فمن المتوقع بشدة أن يكون الصيام الأول يوم السبت الأول من مارس 2025. لكن في الوقت نفسه قال الشيخ عبد الله بن سليمان المانع أيضا إن هذا ليس الموعد النهائي لرمضان 2025، سيتم تحديد الموعد النهائي بعد رؤية هلال رمضان مساء الجمعة 28 من فبراير. وقال أيضا إن الحسابات الفلكية تظهر أن شهر رمضان هذه المرة سيكون 29 يوما، وسيكون آخر صيام يوم 29 من مارس، وبناء على هذا الحساب هناك احتمال قوي أن يكون عيد الفطر يوم الأحد 30 من مارس. لذا أيها المشاهدون، بمجرد أن يتم الإعلان عن الموعد النهائي لشهر رمضان 2025 من قبل الديوان الملكي السعودي سنوافيكم به بالتأكيد. ولمزيد من هذه التحديثات اشترك في هذه القناة واضغط على أيقونة الجرس حتى تصلك إشعارات الفيديو بشكل منتظم في وقتها.